मैं बिला ताख़ीर तिलावत कलाम पाक के लिए हमारे ज़िला अटक की बड़ी ही मारूफ़ आवाज़ उस्ताज़ुल क़ुर्रा, बहुत अच्छा कलाम पाक को पढ़ने वाले हमारे मेहमान तशरीफ़ लाए हैं। मैं उनको दावत देता हूँ क़ारी अब्दुल वहीद साहब कि वो तशरीफ़ लाएँ और आपके सामने कलाम पाक की तिलावत फरमाएँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वसीक़ الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. ما شاء الله ما شاء الله. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم. ما شاء الله. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ما شاء الله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. فنعم أجر العاملين. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى
وقالوا الحمد لله وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين فنعم أجر العاملين حتى وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين فنعم أجر العاملين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين فنعم أجر